عليكم الخوت، مرحبا بكم في موديول جديد. ما تنساوش انكم ديروا سبسكرايب وتضغطوا على زر الجرس. وبخصوص الناس اللي عندهم باي بال ما تنساوش انكم تبرعوا القناة، غتلقاو اللين هنايا وغتلقاوه في الديسكريبسيون. وشكرا لكم بزاف. السلام عليكم الخوت، جينا في فيديو جديد اللي هو تاليت فيديو في موديول ديال الجراش، وغنديرو لي تيوري. المهم سمحوا لي صوتي شويه ماشي هو هذاك، وكنهضر شويه غنجيب لكم النعاس والملل. الوغ لي تيوري، بعد قبل ما نبدا في لي تيوري كنشوف ان التفاعل ناقص، وما كنظنش غنكمل في هذا الشيء. وبزاف ديال صحابي كينصحوني كيقولوا لي دابا جمعتي 12000 سبسكرايب، علاش لي ما تمسحش دوك لي فيديو ديال القرايه كاملين وبقى تلوح لي فيديو ديال الكورة اولا اي تفاهه. حيت كنشوف في هاد البلاد هادي التفاهه هي اللي محركه الصراحه للاسف، وداكشي علاش كتلقى بنادم عقلو خاوي وبزاف ديال الحوايج. وهادشي ما جايش عشوائي، غير باش تكون فراسكم شي ماشي عشوائي. المهم نقدر نمسح هاد لي فيديو هادو كاملين ديال القرايه ونبقى نلوح فيديوهات ديال الكورة. على الاقل كيدخلوا حتى 500 فيو، حتى 500 الف، 500 الف فيو في ما كملش 24 ساعه. في 5 سوايع كيوصل 500 الف فيو، 600 الف فيو. انا كنلوح فيديو واحد كيدوز عام كامل الا كتلقى وصل 1000 ولا 2000. هادشي لا طار. دونك مهم تقدروا تباتوا ما تصبحوا تقدروا تباتوا تصبحوا تلقاو الفيديوهات ديالي تمسحوا. مهم انا وكانتي ممكن نبدل الرأي ديالي، ممكن نبقى فيه، ولكن سمحوا لي. المهم باش ما نطولش عليكم نبداو في لي تيوري. اول حاجه في لي تيوري غنشوفو تايلور. وما ادراك ما تايلور، هو المخترع ديال لو اس تي، لورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي. يعني هو اللي جاب هذا الكونسيبت، وهو اللي حط لينا هذا الكونسيبت ديال لو اس تي. لو اس تي شنو كتقول ان كل شخص كيمارس واحد المهنة اولا واحد الحرفة معينة اولا كيدير واحد لاطاش معينة، كيخصو يبقى يديرها طول حياته باش كيولي سبيسياليزي فيها، كيولي كيديرها في واحد الوقت وجيز وكيولي حافظها، كتولي تجيه سهلة وما كيضيعش فيها الوقت. يعني تايلور جاهر بالكونسيبسيون ديال لو اس تي. شكون اللي غيطبقها؟ هو هنري فورد. هنري فورد هو المؤسس ديال شركة فورد ديال الطوموبيلات، راك كاملين كتعرفوها. جا طبق التيوري ديال تايلور. من بعد جا فايول هو اللي جاب لينا لورغانيزاسيون ديال لادمينستراسيون دو لونتربريز، وهو اللي جاب لينا اصلا بسببه باش كتقراو لونتربريز سون انفيرونمون. لان اصلا لونتربريز سون انفيرونمون فيه تقريبا موديل كيهضر لينا على لي زادمينستراسيون ديال لونتربريز. ادمينستراسيون كوميرسيال، اندستريال، فينانسيير، اكسيتيرا. وكاينين 6 ديال لي فونكسيون بطبيعة الحال، يعني 6 ديال الادارات اولا ديال الادمينستراسيون. باش نزيد نديطاي مزيان، ان الشركة مقسمة الادارات، وكل ادارات عندها واحد لي طاش معينين، وهذيك الاداره كتسمى على حساب لي طاش اللي كيديروا. بحال مثلا كاين لي غاش، كاينه ديريكسيون كوميرسيال، ديريكسيون ار اش، ديريكسيون فينانسيير، ديريكسيون ادمينستراتيف، ديريكسيون اندستريال اولا ماركتين، اولا المهم ماركتين داخله في كوميرسيال. يعني تقسيمات كتختلف من شركه لاخرى على حسب لاكتيفيتي ديالها، على حسب لا زون ريجيونال اللي كتكوميرسياليزي فيه. كاينين بزاف وراني ديجا شرحت هادشي في لي ستركتور. دونك فايول جاب لينا لادمينستراسيون ديال لونتربريز، وبطبيعه الحال بهاد لادمينستراسيون هادي تكونات لينا 6 ديال لي فونكسيون، وديجا شفناهم في لونتربريز سون انفيرونمون ما كاينلاش نعاودهم. من بعد إلتون مايو ما عرفتش علاش كضحكني هاد السميه، ولكن المهم
Elton Mayo, il a découvert que la motivation psychologique est plus importante de celle de matériel. D'une autre façon que le travail en groupe il est plus important. إلتون مايو كان دار واحد التجربة، هو أنه في واحد الشركة دار العمال لواحد لابوز وفيها لو غوبا، يعني كيرتاحو كيمشيو كيشربوا عصير كياكلوا مأكولات إلى آخره، باش كيشوف المردودية ديال هادوك العمال واش عندو يعني واش غيتموتيفاو أنهم يخدموا كتر أو لا. لقى بأن ما كاين حتى شي تغيير. من بعد شنو دار، ولا في هذيك لابوز ولا كيجمع العمال مع بعضياتهم وكيبقاو يتحاوروا ويهضروا. لقى واحد التغيير بسيط، لقى بان الترافاي اون جروب كيموتيفي البيرسونيل كتر من انك تدعمهم بدي ماتيريال. مثلا انك تخدم ناس اون جروب غيتموتيفاو كتر ما انك تموتيفيهم بدي ماتيريال، فلوس، دي زافونتاج اون ناتور اكسيتيرا. لي زافونتاج اون ناتور كنقصد بهم مثلا دار، طوموبيل، تشري ليه تليفون اكسيتيرا. المهم اي حاجه توشابل، كتموتيفي باي حاجه توشابل. وغندوزو لابراهام ماسلو. consiste à répartir les besoins de l'homme en 5 besoins hiérarchiques. ابراهام ماسلو قالك السيدي باش تموتيفا البيرسونيل خاصك تساتيسفي ليه لي 5 besoins ديالو، واللي هما هيرارشي، يعني كيبداو من الصغير للكبير، يعني من اسفل الهرم الفوق د الهرم. كاين بوزوان اول حاجه هو بيزي بوزوان فيزيولوجيك، اي حاجه متعلقه بحاجه اللي هي فيزيولوجي، مثلا الاكل، الشرب، النوم الى اخره. كاينه السيفتي او لا سيكوريتي، انه خصو يحس براسو انه سيكوريزي، انه مثلا بصحيحته، عنده تغطية صحية الى اخره الى اخره. وكاين بوزوان دافيلياسيون، بوزوان دافيلياسيون ان البيرسون خص يحس براسو انه عنده عائلة، انه عنده دي زامي الى اخره الى اخره. كاين بوزوان ديستيم، بوزوان ديستيم هو انه خص يحس بانه محترم من طرف الناس، وانه راضي على نفسه وتايق في نفسه. وكاين لاكومبليسمون او لا سيلف اكتواليزيشن. لاكومبليسمون هي اي حاجه كتجي من فوق هادشي كامل، بحال مثلا الابداع ديالو، انه تسمحوا لي، انه المهم اي حاجه كتجي من فوق هاد لي بوزوان كاملين اللي كيحقق كتدخل في لازون ديال لاكومبليسمون. وكاين واحد القضيه اخرى كيقولك هو انه ما يمكنش لك تحقق واحد البوزوان عالي الا ما حققتيش البوزوان اللي قل منه. مثلا البوزوان د سيكوريتي ما يمكنش لك تحققه الا ما حققتيش البوزوان فيزيولوجيك ديالك. مزيان. وهذه فكره غلطه، انا نقول لكم علاش. دابا تخيل معايا، هذا المثال غيضحككم صراحه، ولكن كان لابد خصني نقوله باش تفهموني مزيان. ايماجين معايا دخلتي مثلا للطواليت بحاشاكم باش تقضي واحد البوزوان فيزيولوجيك ياك، شويه سمعتي الغوات كتقولك الوالده ديالك العافيه في الدار عتق، واش تقول ليها اسمح لي الوالده نقضي البوزوان فيزيولوجي ديالي باش عاد نجي نقضي البوزوان دو سيكوريتي؟ بطبيعه الحال راه غتسمح في البوزوان فيزيولوجيك، تقدر تخرج بلا حوايجك باش تطفي العافيه وباش اسوري بوزوان دو سيكوريتي، عاد من بعد ترجع للطواليت ديالك. هذا اكزامبل عطيتو غير باش نبسط لكم الامور. المهم ندوزو للتيوري الثالثه ما عقلش. المهم théorie ديال دوغلاس ماك غريغور. Il s'y est arrivé avec une théorie qu'il y a deux types de personnes. كيقول بأن كاين جوج الأشخاص إكس و إكغيك. إكس ما كيبغيش يخدم و امبرودكتيف، يعني ما عندوش واحد الإنتاجية،
و il n'est pas surveillé, il ne travaille que sous la contrainte وأنه ما يمكنش يخدم إلا لا ضغطتي عليه أو لا فرصيتي عليه يعني اون بغيف بالعربية هاد اكس هاد بيرسون اكس كاموني الا ما تحكش ما يعطيش الريحة هذا هو التفسير ديالها باختصار البيرسون ايغريك العكس ديال اكس البيرسون ايغريك بالعكس موتيفي كيبغي يخدم عنده واحد الاستقلالية ما كيتسناش الواحد ينغزو باش عاد ينوض يخدم هو راسو كينوض يخدم من راسو الى اخره عندنا فريدريك هورزبورغ Le psychologie américaine démontrait scientifiquement qu'elle peut satisfaire les besoins d'estime et d'accomplissement de l'homme pour devenir motivé pour cela à distinguer deux types de facteurs. قالك سيدي باش يتموتيفا لينا البيرسونيل ويخدم لينا مزيان خصنا ناسيوريو ليه لي دو besoins ديال ماسلو les deux supérieurs besoins de Maslow يعني جوج ديال لي besoins ديال pyramide de Maslow اللي جاو الفوق l'estime ou l'accomplissement ودارهم جمعهم لينا في دو فاكتور كاين فاكتور ديجين او d'ambiance كيتسمى فاكتور d'ambiance ils sont liés et relatifs à l'environnement et conditions de travail اننا باش نحققوا اولا نجعلو داك البيرسونيل موتيفي باش يخدم لينا مزيان كيخصنا ناسيوريو ليه الفاكتور دي جين اننا نوفروا ليه واحد لونفيرونمون مزيانه ديال الخدمه و لي كونديسيون دو طرافاي مزيانين وفاكتور دو موتيفاسيون او لا فالوريزاسيون اننا خصنا نحققوا ليه لي بوزوان سوبيريور دو ماسلو اللي هو ليستيم و لاكومبليسمون دابا ندوزو لرانسيس ليكورت بسيكولوجي اميكا تيبولوجي دو ماناجمون رانسيس ليكورت هو اللي جا لينا بلي ستيل دو ماناجمون اوتوريتير بيرسياسيف كونسلتاتيف بارتيسيباتيف autoritaire كيتسمى كذلك directif est un style taylorien qui consiste à donner les ordres sans prendre en considération les relations humaines et sans donner le pouvoir aux subordonnés وأنك القرار ديالك اللي كتاخذ هو اللي كيطبق البيرسونيل ديالك كتقول ليه الشريره ما عندوش الحق يقول لك لا هذه ما تصلحش هذه تصلح ويعطي الراي ديالو هو فقط كيطبق عندنا ستيل بيرسياسيف او لا باترناليست est un style autoritaire avec un peu de pouvoir et décentralisation هو ستيل autoritaire يعني ديريكتيف ولكن فيه واحد شويه ديال البوفوار يعني كتقدر تقول لداك السيد دير هكا ولكن قبل ما كتقول ليه دير هكا كتقول ليه شنو بالك في هادي وفي هادي وفي هادي كتخلي اللي يعطي الراي ديالو كتسمع ليه ولكن في الاخر الراي ديالك هو الكبير كاين كونسلتاتيف ان لي شيف les chefs consultent les subordonnés pour prendre les décisions après avoir écouté aux avis des salariés كونسلتاتيف حتى هي قريبه شويه بورسياسيف ولكن كونسلتاتيف كتكون مفتوحه اكثر كتكون ديسونطراليزي اكثر وبارتيسيباتيف انك تعطي البيرسونيل ديالك البوفوار كامل باش انهم يقرروا انهم ينفذوا بطبيعه الحال افيك سوبرفيزيون ديالك نتايا يعني ميمكنش يطبقوا شي حاجه بلا ما توافق نتايا ولكن كتعطيهم كامل الحريه باش انهم يختاروا السوليوشن اللي بغاو واللي تسلك I'm an icon, man. I'm a girl about a 10. I should fuck her in the Benz.